يا جماعة شوفوا خالي ابو طلال. اي ما يخالف، شوفوا خالص ابو طلال مال ابو. وخري وخري، دني دني دني، يلا دني. الله يسلمك. خلاص خلاص، مرة ثانية مرة ثانية مرة ثانية مرة ثانية مرة ثانية مرة ثانية، خلاص مرة ثانية، okay مرة ثانية، يلا يلا عجل، خلاص يلا يلا عجل خلاص. اقول لك. هلا والله. انت ناسي تلبس تروح قال. بلا لابس انا. اوه اي والله. How are you? Fine? Are you? عليك السلام ورحمة، سلامات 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 حبيبي، سلامات، شلونك؟ سلامات، حياك حياك، اقعد اقعد، سلامات سلامات. يا عني الحمار اللي يسوق ومنحاش، يا زين يا لوح يا غبي، ما توقف لي كلب انا، ما توقف لي. والغبي اللي يمه اللي يسوق ما تنبه، ما تقول حق اللي يسوق في واحد في دعمته. اي صح، اللي يمي صح. غبي نايم. إيه، صح. نايم ولا شنو ولا ما يا عندك ولد قلب. الحلال، يمه شنو ذنبه؟ هو اللي يسوق اللي يمه. لا. هو اللي يسوق. بس ينبه خالي، انا مو كذي، خذاني التميمي رحت المخفر رفعت قضيه. ارفع اللي يمه لان ساعته الحين يمك. بقول لك إيه. بيطلعونهم، قال لي منو تبي؟ قلت له اللي يسوق، مسامحه انا يمكن سهل اللي يمه هذا اللي ابي انا، والله لقطه من النظاره. انا ما سويت شيء. ولا ابو. شنو انت شنو ما فهمت؟ Excuse me, one day please, yeah? اي واحد يتعورك يخلون هذه. هذه. لا ما تقدر تاكل بيدك الثانيه انت؟ لا انا ما مو مركز مو مركز، تعورك وايد خلود؟ خبز انا. لا لا، انا اذكر. لا والله ما عليك، حاضر. لا ما تشوف شر ان شاء الله. انا وقف. تعبان. اسكت يا ولد الحلال. عادي قاعد نسولف عن ريايل قاعد اتكلم. اي كان هم رجال، شنو ادري ايش فيك ابو طلال؟ ايش فيك الخاطر الله؟ ترى مللتني. يعني انت تجي لك يوم تمرمرني؟ ترى ما تصير هذا. قاعدين قاعد تسولف ويا الرجال الخير. ترى امسخها وياك والله. شو تمسخه؟ تعال شو وربك تمسخه؟ عمي؟ أمسخها. وش تمسخه؟ ولك اقول لك ها. شوف شوف ابو طلال، خليني اعطيك اياها معلومه، دير بالك. ليش شنو ليش؟ يعني انصدم. شنو؟ طقه، شوف ليش لحيه. ايش فيها؟ طاحت. طاحت؟ اي. كان شلون؟ شلون؟ كان ادري مال الميت، والله حرام. افتك من خالك من هذا وجه الكوري. حتى ملامح ماكو. Subscribe for more content.